إخواني أخواتي الطلبة، مرحبا بكم في القناة التي تهتم أساسا بالمواد القانونية. كما يظهر لكم في الشاشة مادة لا تيرمينولوجي جوريديك. في هذه المادة سأدرس فقط السداسية الثانية، وهي مادة المصطلحات القانونية. هذه المادة أساسا نتطرق فيها إلى بعض التعاريف، إلى بعض المبادئ، إلى بعض القوانين باللغة الفرنسية وليس باللغة العربية. في الأسدس الأول تطرقنا إلى هذه المادة عبر تعريف القانون بشكل عام، تطرقنا إلى خصائص القانون، فروع القانون. إذن ذلك تعريف بشكل أولي لمادة القانون، عكس السداسية الثانية وعلى حسب الأستاذ. إذن كل أستاذ وأي مجال يدرسه في السداسية الثانية. كاين الأستاذ ديال تيرمينولوجي جوريديك الذي يدرس كل ما يتعلق بالقانون الإداري، كاين اللي كيدرس القانون الشغل إلى غير ذلك من القوانين. كتعريف بسيط إلى للقانون أو كتذكير. القانون أو le droit est un ensemble de règles qui organise les relations entre les personnes dans une société. القانون مجموعة من القواعد القانونية التي تنظم لنا العلاقات بين الناس داخل المجتمع أو في مجتمع معين. إذا القانون un ensemble de règles، مجموعة من القواعد القانونية الذي ينظم أي هدفه تنظيم العلاقات، أو الذي ينظم أو كي organise كي ريجيس لو relation العلاقات بين الناس أو الأفراد داخل المجتمع، سواء فيما بينهم أو علاقتهم مع الدولة. الآن سأتطرق إلى فروع القانون فقط كتذكير. فروع القانون ينقسمون إلى قسمين: droit privé et droit public. droit privé عندنا droit civil، قانون مدني، كوميرسيال، قانون تجاري، سوسيال، قانون اجتماعي أو قانون شغل، droit pénal أو قانون الجنائي. ثم لدينا droit public، droit constitutionnel اللي هو قانون دستوري، droit administratif اللي هو قانون الإداري، droit fiscal هو قانون المالي اللي كيتدرس مادة في السداسية الثالثة، ودroit international public القانون الدولي العام. هذه الفروع، وفي كل سداسية نتطرق إلى فرع من هذه الفروع أو قانون من هذه القوانين. أول قانون سأعطي تعريف للقانون الإداري، لأن هناك سداسية أو أستاذ يتطرق إلى القانون الإداري كالإدارة المركزية، من ماذا تتكون الإدارة إلى غير ذلك من المعلومات التي يتطرق إليها الأستاذ. إذن أول قانون أريد أن أشير له هو القانون الإداري بشكل خاص. إذن القانون الإداري كنظن يدرس يتم تدريسه في السداسية الثانية. القانون الإداري هو قانون فرع من فروع القانون العام، est un branche du droit public, concerne le fonctionnement et l'organisation de l'administration. يتعلق بالتنظيم وكيفية عمل الإدارة المغربية. هذا قانون ينظم لنا كيف تعمل لنا الإدارة المغربية، من يرأس الإدارة المغربية إلى ذلك كل ما يهم ذلك. وقانون الإداري يتعلق بالعلاقات الإدارية مع الأفراد. القانون الإداري ينظم لنا كذلك العلاقات بين الإدارة والأفراد. إذن هذا كل ما يهم تعريف بسيط للقانون الإداري. الآن سنتطرق إلى القانون التجاري الذي يدرس كذلك في السداسية الثانية. هناك بعض الأساتذة الذين يقومون بدراسة القانون التجاري باللغة الفرنسية في مادة لا تيرمينولوجي جوريديك. إذن هذه المادة يقوم بدراسة القانون التجاري اللي هو droit commercial. القانون التجاري كما شفتوه هو القانون الذي ينظم لنا العلاقات بين التجار وكل ما يهم التجار، ينظم لنا الأصل التجاري. إذن كل ما يهم الحياة التجارية هذا القانون ينظمها أساسا وبشكل خاص، وهو فرع من فروع القانون الخاص. إذا قلت أن القانون التجاري هو فرع من فروع القانون الخاص الذي ينظم لنا العلاقات بين التجار. باللغة الفرنسية كتعريف بسيط للقانون التجاري: le droit commercial se définit comme un ensemble de règles، مجموعة من القواعد القانونية، un ensemble de règles de droit privé، مجموعة من القواعد القانونية من القانون الخاص الذي يطبق على التجار.
est applicable aux commerçants et aux actes de commerce. يطبق على التجار أساسا وعلى العقود التجارية. كما شفتوا أنه في المادة أو في السداسية الثانية مادة القانون التجاري قمتم بدراسة تعريف القانون التجاري، النظريات التي تفرق بين القانون التجاري والقانون المدني، الأنشطة التجارية المادة السادسة، الأعمال التجارية الشكلية، الأعمال التجارية التبعية إلى غير ذلك من الأعمال. الآن القانون الاجتماعي أو قانون الشغل هي مادة تدرس في السداسية الثالثة، نعم السداسية الثالثة اللي هو قانون الشغل أو droit du travail. إذا قانون الشغل هو قانون يدرس في السداسية الثالثة، وهو القانون الذي ينظم لنا العلاقات بشكل خاص بين المشغل والأجراء. إذا هذا القانون ينظم لنا العلاقة بين المشغل والأجراء. Le droit du travail est un ensemble de règles juridiques applicables aux relations individuelles et collectives de travail qui naissent entre les employeurs privés et leurs salariés à l'occasion de leur travail. إذا قانون الشغل أو قانون الاجتماعي هو مجموعة من القواعد القانونية التي تطبق على العلاقات الخاصة بين الأجراء بين المشغل les employeurs privés. إذا المشغل صاحب الشركة أو صاحب المحل أو صاحب المعمل et leurs salariés. شنو هما les salariés؟ هم الأجراء الذين يتقاضون أجر من طرف المشغل بسبب à l'occasion de leur travail أو بسبب العمل عملهم.